صوتها ضمة برق فوق نيسان. فيروز إلى فيروز. شفتوا؟ ليس صوتا. ليس صوتا. بل نهار مشمس بين شتاءين وأنصاف بحيرات وشلال خواتم. هو ما يجعلنا نبكي على ما لم يضع بعد، وما يجعل من قطعة موسيقى أكاليل زهور وشموعا ومآتم. كل من ساب تراءت في مدى الأفق شبابيك فلسطين، وأشجار معرات وخيطان من النسيان ترفو ما تبقى من حرير الأندلس لتغني. ينبغي أن نوقظ الموتى من النوم، وأن نرفق وأن نطلق سهما من عصافير على الشمس، وأن نرفق بالفجر تراتيل وأعيادا جديدة لتغني. ينبغي أن يحكم الأزرق في الأرض، مع أن طيار المستقبل فكر هو المقصود، لأنه هلأ كل الألوان لها أحزابها. لتغني. ينبغي أن يحكم الأزرق في الأرض، وأن نشتق من مملكة الآلام 20 مسيحا وقيامات وأطفالا ينامون على شرفة آحاد بعيدة. لتغني. ينبغي أن يهطل الثلج على قرميل بيروت، وأن نعتصر الأجراس من ثدي الكنائس. أي فجر يجعل العالم نهرا من أناجيل وذكرى شهريارات وترجيع غناء، لكأن الشرق إذ تنشد مهد أبدي الموج محمول على قطرة ماء. صوتها الأشجار منظورا إليها من قطار هارب كالعمر، والأرض محلوما بها من كوكب أعمى يغني دون ما نهر على درب السماء. صوتها العشب الذي يوطأ بالأرواح، والماء الذي يرشح من حزن التماثيل، ومما يتبقى من سهاد النيل في جفن المقطم. صوتها ضمة برق فوق نيسان، بقايا فرس تصهل في مذبحة مرت، وغيم أحمر الأزهار يهمي كمراثي زينب فوق محرم. صوتها هندسة اللون، خطوط تنحني في قبة الصخرة كيما تلمس الروح، ومعمودية أخرى لأردن الطفولات التي تقطر من أهداب مريم. صوتها شعب من القتلى، وكف امرأة واقفة في القرنة السوداء كي ترثي بلادا سقطت في بحر دم. صوتها شعب من القتلى، صوتها هبة رمان على صيدا، وسيف أرجواني على صور، وشمس أجهشت فوق مخيم. صوتها طيف نبي جن في بردته الوحي، وفاضت روحه نخلا وجنات فلما أنشدت صلى على الدنيا وسلم. قصيدي ما قبل الأخير.